واش سألتي شي نهار على انواع فنون القتال اللي كاينه حول العالم؟ وشنو هي الخصائص اللي كتميز كل فن قتالي على الاخر؟ وشكون اللي اخترعها ومنين جا الاصل ديالها؟ وشنو هي القصه المدهشه اللي من كل فن قتالي؟ وهذا الشيء كامل غادي نتعرفوا عليه من مور هذا الانترو. مشينا. مرحبا بكم مرة أخرى، معكم أيوب. وأول حاجة غادي نبداو بها هي النوع الأول اللي هو التايكواندو. التايكواندو من قبل كان فن عسكري كوري، كان كيستخدم في الدفاع عن النفس، ولكن مع الوقت تطور وأصبح رياضة منظمة وفن قتالي حديث يمارس بمختلف أنحاء العالم. وهذا الفن كيتميز بضربات الرجل بنسبة كبيرة، بحيث التركيز الرئيسي ديالو كيكون على الركلات السريعة والقوية اللي كتساعد في الهجوم والدفاع بنفس الوقت. وهذا الفن تم تطويره على يد الجنرال تشوي هونغ هي، اللي جمع بين فنون القتال الكورية القديمة ودار عليها تحسينات وفنيات وتقنيات باش ولات رياضة منظمة وعالمية معترف بها في العالم. ودابا غندوزو للنوع الثاني اللي هو الكابويرا. الكابويرا من قبل كانت وسيلة سرية للدفاع عن العبيد في البرازيل ضد المستعمرين البرتغاليين، ولكن مع مرور الوقت تطورات وولات رياضة ثقافية وفنية مشهورة كتجمع ما بين القتال والرقص والموسيقى. وهذا الفن كيتميز بحركات مدهشة ومرنة، حيث التركيز الرئيسي كيكون على الدوران والركلات العالية اللي كتساعد في الهجوم والدفاع بطريقة فنية ورشيقة. وهذا الفن تم تطويره من طرف العبيد الأفارقة في البرازيل اللي دمجوا القتال مع الرقص والموسيقى باش يكون عندهم طريقة للدفاع على أنفس ديالهم تحت غطاء الفنون. واليوم الكابويرا ولات رياضة مشهورة عالميا ومعترف بها كجزء من التراث الثقافي. ومن بين الشخصيات اللي لعبوا دور كبير في تنميتها هم ماستر بيمبا والماستر باستينا، واللي كانوا من أبرز الشخصيات في التاريخ ديال الكابويرا وساهموا في تنظيمها وتحسينها. ودابا غندوزو للنوع الثالث اللي هو النينجيتسو. النينجيتسو أو النينجا جيتسو أو النينجا من قبل كان فن قتالي ياباني كيستخدموه المحاربين النينجا في الحروب والمعارك السرية. كانوا النينجا كيتعلموا تقنيات مختلفة في الهجوم والتخفي والتسلل، ولكن مع مرور الوقت ولات هاد الفنون تتطور وتصبح أكثر تنظيما، وبداو الناس كيديروها كرياضة قتال حديثة. وهذا الفن كيتميز بالحركات السريعة والتكتيك العالي واستخدام الأدوات في الهجوم والدفاع. وهذا الفن تم تطويره من طرف النينجا اللي كانوا كيدمجوا ما بين التقنيات القتالية، من بينهم ماساكي هاتسومي وتاكاماتسو توشيتسوغو اللي طوروا الأساليب ديال النينجيتسو وجعلوها رياضة منظمة مع التركيز على التخطيط الاستراتيجي والهجوم المفاجئ والدفاع الفعال. ومن بعد الشهرة في العالم كفن قتالي حديث. ودابا غندوزو للنوع الرابع اللي هو المواي تاي. المواي تاي من قبل كان فن قتالي تايلاندي تقليدي كيستخدم في الحروب والمعارك كوسيله للدفاع عن النفس والهجوم، ولكن مع مرور الوقت تم تطويره واصبح رياضه منظمه وفن قتالي حديث كيتمارس في مختلف انحاء العالم. وهذا الفن كيتميز بضربات اليدين والرجلين والمرفقين والركب بنسبه كبيره، بحيث التركيز الرئيسي ديالو كيكون على ضربات قويه وقريبه المدى اللي كتساعد في الهجوم والدفاع في نفس الوقت. الشخصيات اللي لعبوا دور كبير في تنميتها الملقب بالكينغ ستار والسوماتر كينغ اللي كانوا من ابرز الشخصيات في التاريخ ديال المواي تاي وساهموا في التنظيم ديالها وتحسينها. ودابا غندوزو للنوع الخامس اللي هو البوكس. البوكس من قبل كان فن قتالي كيتستخدم في الحروب والمواجهات القتاليه ما بين الشعوب، لكن مع مرور الوقت تم التطوير ديالو واصبح رياضه منظمه مع قوانين واضحه ومسابقات رسميه في جميع انحاء العالم. وهذا الفن كيتميز بالتركيز العالي على الضربات القويه والدقيقه بالايدي، حيث التركيز ديالو الرئيسي تيكون على اللكمات والتحركات السريعه اللي كتساعد في الهجوم والدفاع في نفس الوقت. البوكس تم تطويره عبر الزمن على يد العديد من الرياضيين والمدربين، من بينهم جيمس بيغ ودوغلاس اللي ساعدوا في اخراج البوكس الى ما هو عليه اليوم كرياضه عالميه ومشهوره. في الحقيقة هاد الأنواع الخمسة اللي ذكرت في الفيديو ما هما إلا من اختياراتي الشخصية، ولكن كاينين آلاف الأنواع الأخرى لفنون القتال حول العالم وصعب عليا نغطيهم كاملين في هذا الفيديو القصير. إذا كنت مهتم نتكلموا على رياضات أخرى بحال الكاراتيه أو الأيكيدو أو الجيدو أو أقوى وأشهر فنون القتال، ما عليك غير تخلي لي تعليق أسفل هذا الفيديو. وأخيرا ما تنساوناش من الإعجاب ديالكم للفيديو والاشتراك معنا في القناة. كان معكم أيوب ونشوفكم على خير في فيديو آخر جديد وبسلامة.